عزيزي، ما فيها شيء غلط بأن الإنسان يكون طيب، ولا أظن في أحد بيتضايق من الطيبة اليوم. بس تخيل أن احنا في زمن الطيب ساذج وما عنده سالفة. تخيل احنا في ذاك الزمن اللي اليوم الناس قامت تضحك على أي واحد طيب، صارت تستغله أكثر مما قاعدة تفيده، صارت تصعد على ظهره أكثر مما قاعدة تشده، وتحاول بأن هي توقف وياه وتعاونه. أخذها مني على سبيل المثال، جربت وايد وصرت طيب مع ناس وايد، ولكن اكتشفت بأن ما حد راح يعزني كثر ما أنا عزيت نفسي، وما حد راح يحط لي قدر كثر ما أنا قدرت نفسي. اعذرني إذا ما عرفت أوصل لك المعلومة بشكل صحيح، لأن وأنا قاعد أسمع مشكلتك بأن أنت إنسان جدا طيب لقيت الكثير من نفسي فيك، وأدري لأن وايد من اللي قاعد يسمعونا ويشوفونا فيهم مني وفيك. احنا طيبين، واليوم صاروا يضحكون علينا يقولون شنو أصعب وأبيخ شيء فيك، كلنا بنردد الطيبة والطيبة والطيبة على أساس بأن هذا الموضوع صعب. شوف، مو خطأ بأن أنت تكون طيب، ولكن خطأ أن أنت تكون طيب مع كل الناس. صير طيب مع اللي يستاهل الطيب. الحياة دائما وأبدا هي أخذ وعطاء. كثر ما عطيت طيب المفروض تاخذ نفسه. إذا عطيت طيب ولقيت مكانه جحد ونكران، فأظن بأن أنت هني لازم توقف. بتقولون ليش أوقف وأنا متعود وأنا متربي كذي؟ أدري أنك متربي كذي. الناس اليوم صاروا حتى يستغلون تربيتك، تخيل؟ صاروا حتى يدرون بأن أنت قلبك ما يطاوعك الضر إلين ما تضر. بقول لك شيء، يا خوفي منك لا انفجرت، يا خوفي منك لا تغيرت، يا خوفي منك لا نسيت الطيب من كثر ما الطيبة هذه أذتك، يا خوفي منك لما تقرر بأنك تصير قاسي جدا لأنك بديت تفقد الأمل بالقلوب الطيبة اللي تشبهك. كم واحد قاعد يسمعني طيب يا جماعة؟ كم واحد مشكلته بأنه هو وايد طيب؟ كم واحد مشكلته بأنه ما يبي يشوف أي إنسان حوالينا متضايق حتى لو على حساب نفسه؟ أصحى وصحني وياك تكفى. أصحى وخلنا كلنا نفتح عيننا اليوم، نفتح عيننا على أن احنا خلاص اللي يبي طيبنا خلي يشتريه. احنا عزيزين، احنا أهلنا ما ربونا علشان الناس تلعب فينا يمين ويسار، احنا أهلنا ما تعبوا علينا علشان الناس تيجي تستغفلنا باردة مبردة. على قولة أمي الله يحفظها تقول يا رخصك يا غالي عند اللي ما يبالي. اي والله يا رخصي، اي والله يا رخصي عند الناس اللي ما حطت لي قدر ولا حشيمة ولا احترام ولا حتى غلوني بعيونهم. لا عذر ولا حب ولا عشرة ولا طيبة فادت وياهم. ساعات تحس بأن وجودك على حياتهم كان هم، وما صدقوا على الله أن هالهم منزاح. تبى تظل طيب؟ ظل طيب، بس خلك طيب بعزة، وخلي اللي يبي طيبك يشتري بأصله وفصله، يشتري بوصله واحترامه، يشتري بطيبته وكيانه. وانت أعرفك ولد نعمة، أصيل، مؤدب، محترم، وبتحاول كثر ما تقدر بأن أنت تلبس ثوب مو ثوبك، ولا هو أن أنت تكون قاسي. مو لو بتكون قاسي على الناس كان صرت قاسي على نفسك أول، وانت ما تعرف تقسى على نفسك. لذلك الشيء اللي ما تشوفه فيك ما راح تقدر تطبقه على الناس، ولكني أدري وعلى يقين بأن كل طيب وبالثلاثة شدد عليها عنده عزة نفس. عزة نفسه ما تسمح له بأن طيبته في يوم من الأيام تنهي كرامته. عزة نفسه ما تسمح له بأن الناس في يوم من الأيام تستغله. على قولتهم أشوف وأسمع وأدري وما أعلق حفاظا على راحة بالي، وعزة نفسي ما تسمح لي أتنزل لكل من هب ودب حاول بأنه يمسني. إلى كل عزيز، إلى كل غالي، إلى كل طيب، إلى كل أصيل، حافظ على كل ما سبق، ولكن فقط مع من يستاهل. أتوقع الدنيا عطتك إطراقات بما فيها الكفاية. أتوقع أن صار الوقت أنك تعيش مثل ما أنت تبي عشان الناس يشوفونك مثل ما أنت تبي. لا تتوقع حق أحد بيعزك وايد ويحط لك قدر وأنت قدامه قاعد تخدمه بعيونك. خله يتعب عشان يخليك تلتفت، وبعد ما تلتفت خله يتعب عشان يكسب رضاك، وبعد ما يكسب رضاك خله يتعب عشان يكسب موقع بحياتك، وبعد ما يكسب موقع بحياتك خله يثبته، وبعد ما يثبته راوى أصلك ومعدنك وطيبتك. وأتمنى
انكم ما تنبشون بجروح كل طيب علشان ما تشوفون وجه الثاني.